السلام عليكم. هاد الفيديو ان شاء الله غنحاولوا نديروا فيه لا ديمونستراسيون ديال ليكواسيون ديال شرودنجر. كيف كنعرفوا ان هاد ليكواسيون شرودنجر كتعتبر من ليكواسيون فوندامونتال فاش في لا ميكانيك كوانتيك. دونك حنا غنخدموا فاش في الميكانيك كوانتيك. وفي هاد لا ميكانيك ان كيكون عندي توت لي موفمون ديال واحد لا بارتيكول كتكون اسوسيي واحد ان فونكسيون en fonction de R, le vecteur R en fonction de T. وهاد la fonction هادي s'appelle يعني s'appelle fonction d'onde. وهاد la fonction هادي il est définie فاش معرفة فاش في l'ensemble ديال les nombres complexes. Donc في l'application اللي نخدموا عليها هي R suivant يعني عندنا يعني vecteur R و vecteur T يعني في l'ensemble de R vers le nombre complexe. وهاد الفونكسيون دوند s'écrit comme suit يعني في النوسيون عندنا نوسيون complexe égale à A exponentielle de I facteur de kx moins oméga t. هذه هي fonction d'onde avec A شنو هو قلنا هو l'amplitude de l'onde, l'amplitude d'onde. وعندنا ك هو vecteur d'onde و oméga هو c'est la pulsion. وهاد يعني غنمشيو نديرو العلاقه ديال اوميغا قلبوا عليها اوميغا وديال كا. وهاد العلاقه هاد الرابور هذا غنخرجوها من ليبوتيز اللي دار لينا ليبوتيز ديال دو لويس بروغلي. هاد ليبوتيز هذا خرجت هي بهاد العلاقات ديال خرجت فيها لينيرجي وخرجنا فيها لا كونتيتي دو موفمون. قلنا لينيرجي في لا ميكانيك كوانتيك هي اش هي لا كونستانت دو بلانك فوا ني. كيف كنعرفوا انا افيك اوميغا ايغال 2 بي ني يعني في لا فريكونس امبليك دو ايغال قلنا اش سير 2 بي فوا اوميغا. وفي لا ميكانيك كوانتيك يعني العلاقه ديال اش سير 2 بي عطاوها اش بار. نمشيو نشوفوا لا كونتيتي دو موفمون. قلنا هي في لا ميكانيك كوانتيك هي اش سير لاندا سي ان فيكتور سويفون واحد لا فيكتور يو. وان ك ايغال هو 2 بي سور لاندا امبليك يعني بي قلنا او ان فونكسيون اوميغا نخرجوا بي ان فونكسيون دو ك عطاتنا هو بي اش قلنا اش سير 2 بي هي اش بار فوا ك. دونك هادو من العلاقات اللي عندي خرجوا لي من ليبوتيز ديال لويس بروغلي في لا ميكانيك كوانتيك. وكيف كنعرفوا ان العلاقه ديال في ميكانيك لينيرجي سينيتيك ان او كتساوي هي 1 سير 2 1 في كاري. وقلنا في لا كونتيتي دو موفمون ايغال 1 في فيكتور امبليك ان او ايغال 1 سير 2 فوا بي كاري. هذه هي انطلاقا منها غنخرجوا منها ان شاء الله نخرجوا منها ليكواسيون ديال شرودنجر. قلنا او ايغال اش اوميغا وخرجنا بي قلنا هي اش ك. دونك نمشيو للفونكسيون دوند عندنا suivant r t égale قلنا a exponentielle ديال i k de x moins oméga t implique r a exponentielle ديال i k خرجوها من هنا هو
P sur H fois X moins oméga هي E sur H T implique A exponentielle de A sur H facteur de pi de X moins ET. يعني انطلاقا من هذه لا فونكسيون هذه غنمشيو نخرجوا ليكواسيون. عندنا 1 2 من 1 2 يمكن نخرجوا ليكواسيون ديال شرودنجر. يعني من انطلاقا من 2 اش غنديروا لا ديريفي ديال لا فونكسيون دو ار بارابور ديال ار ولا نديرو اكس دو تي دو اكس و لا ديريفي بارابور تي. قلنا هنايا اكس دونك غنمشيو ناخدو اون سول بارتيكول فاش سويفون واحد سويفون اكس. دونك نمشي نديرو نكتبو لا فونكسيون ديال دوند عندنا هنا دو اكس دو تي ايكال قلنا ا exponentielle de i sur h facteur de pi de x moins et dérivé de la fonction par rapport de x égale ou exponentielle de a i sur h exponentielle de i sur h facteur de pi de x moins et. يعني en bref يعني rappel كنعرفوا ان exponentielle de f de x dérivé ديالها هو لا ديريفي دو اف دو اكس في اكسبونسيال. ديريفي ديال الاكسبونسيال هو نيس يعني تبقى هي نيس دو اكس. هذا اون بريف. قلنا هنايا تولي عندي ا في اكسبونسيال دو اي اش بي دو اكس او تي هو بسي. تولي عندي ديريفي ديال فونكسيون égal i sur h par exemple fois p يعني p فاش في psi en fonction de x de t. نمشيو نديرو لا ديريفي دابا ديال فونكسيون en fonction de par rapport à t. تولي عندي هي هنا a i sur h في موان ديال موان e في exponentielle ديال i sur h facteur de px moins et implique قلنا هي la dérivée ديال fonction par rapport t égale moins i sur h e psi en fonction de x et de t. donc donc عندي نديرو هادي 1 وهادي 2. قلنا la dérivée des fonctions de x par rapport t sur x par rapport de x هو i sur h p psi en fonction de x de t. وقلنا la dérivée ديال fonction par rapport de t هو قلنا moins i sur h e fonction de psi x en fonction de t. الفورميلا اللي لقينا ديال العلاقة بين E P E كتساوي 1 sur 2m P au carré. هنا نخرجو P ونخرجو E. E تولي عندي E لا خرجناها تولي عندي إي نضربوها في إي نيس تبقى ليا دونك تبقى إي تولي عندي لتحت نطلعوها الفوق يعني غنملتيبلي باغ إي أو كاري قلنا هي موان زان تساوي ليا هي i h la dérivée ديال psi x t par rapport t ونخرجو p. p قلنا
اي غتولي تحت يعني ملتيبلي غتولي اي اي اش فوالا في لا ديريفي ديال فونكسيون دون بارابور ا اكس امبليك قلنا هنايا او كتساوي ان دومي بي او كاري دونك نرفعو كاري غتولي عندي هنايا او كاري هنايا موان جا غتولي عندي هي دونك نعوضو هنايا نعوضو هنا هادو نعوضوها هنايا تولي هي اي اش لا ديريفي ديال فونكسيون بارابور دو تي ايكال رفعنا هنايا او كاري اي او كاري هي موان جا وعندي هنايا موان جا او كاري عطاتني هي بليس دونك غتبقى لي موان اش سيغ اش كنا سيغ دو زان هنا دو ان لا ديريفي ديال اكس ديال فونكسيون en fonction donc par rapport à x donc هنا كيبان لينا وصلنا ليكواسيون ديالنا ديال ليكواسيون ديال شرودنجر دونك يعني وصلنا لنهاية الفيديو والسلام عليكم.